هناك بعد التصوير بينالتي عملت réaction ناحية المريول، كش علاش بينالتي ماهيش موجوده؟ والله لا هي موجوده، ماهيش موجودة جمله، خاطر الاولى. ضربت الكره الاولى خذيت الكره الثانيه، هو جاي يجري، انا ضربت الكره وهو طاح. هو الملاعب بيدو في وسط terrain قال ما مسنيش. الملاعب بيدو، اقسم بالله. قال ما مسك. والله بغداد في وسط اللعبة بعد ما ماركا البينالتي قال ما مسنيش، قال ما مسنيش. وبحذاه l'arbitre، انا كي مشى له l'arbitre خايف يعطيه صفرة، ما رانا لما هو من بعد دور يده صفر ومن بعد دور يده عطى بينالتي، حرام. وبعد ورقة حمراء المعين. ورقة حمراء معين، قال له ربي يهديك اعطينا حقنا، اعطاه ورقة حمراء directe، حرام عليه، حرام. علاش؟ معناها حسب رايك انت اليوم حمام بكري نور الدين قال من اعز الماتشات اللي عملتهم depuis début de saison، معناها اليوم l'arbitre هو اللي كان مانع الحمام باش تربح ولا حتى تعمل؟ اقل حاجه نعملوا nul، ما ماركيناش نحن باش نقولوا نربح، اما هو كي عدينا ماتش باهي ما تظلمناش، ما تعطينا حقنا، ما طلبنا حتى شيء، لا قلنا لك زفر بيلانتي، لا قلنا لك اعطينا باش نربحوا. نحن لعبنا بالكدا، كورنا، كنا رجال، ومن بعد يجي l'arbitre يعطيهم الطرح. شنو نجموا نعملوا اكثر من هيك؟ ما نجموا نعملوا شيء.